مرحبا بكم في فقرتنا الأسبوعية من إيكوفريز، وين كل جمعة باش نحكيو فيها على موضوع يهمكم ويهم صحتكم وسلامة البيئة. اليوم باش نحكيو على الفرق بين الغاز الطبيعي إيكوفريز والغاز الاصطناعي، وباش نقارنوا نقطة بنقطة. نبداو أولا بالمصدر. الغاز الطبيعي كما يدل اسمه هو غاز طبيعي 100%، أما الغاز الاصطناعي هو مصنع وفيه برشا مواد كيميائية. ومن المصدر باش نمروا إلى السلامة، بما أنه غاز إيكوفريز طبيعي وما فيهش مواد سامة، عكس الغاز الاصطناعي فيه مواد مضرة بالصحة. نوصل للنقطة الثالثة اللي هي الطاقة. غاز إيكوفريز يستهلك طاقة أقل وهذا يوفر عليك في الفاتورة، أما الاصطناعي يستهلك أكثر و bien sûr باش يكلفك أكثر. وبما أننا نحكيو على الطاقة، طبيعي باش نمروا تأثير الغاز على البيئة. غاز طبيعي ما يلوثش فهو صديق للبيئة، أما الاصطناعي يضر بالأوزون ويساهم في التلوث. وفي الأخير هذا الكل يخلينا نحكيو على المدى الطويل. غاز إيكوفريز مش كان نظيف وآمن، أما زاد اقتصادي مع مصاريف أقل، أما الغاز الاصطناعي يكلفك أكثر مصاريف. الخلاصة، إيكوفريز الغاز الطبيعي هو خيارك الذكي الآمن والنظيف. نتقابلوا في الأسبوع الجاي مع موضوع جديد، وديما تذكروا اختيارك الغاز الطبيعي هو اختيارك لحياة أفضل.